السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة جدول اليوم، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد. جدول مباريات يوم الخميس 19 من شتنبر 2024، الجولة الأولى من مرحلة الدوري لدوري أبطال أوروبا. فاينورد في مواجهة باير ليفركوزن على الساعة 7:45 مساء بتوقيت مصر والسعودية، 5:45 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. النجم الأحمر في مواجهة بنفيكا على الساعة 7:45 بتوقيت مصر والسعودية، 5:45 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. أتلتيكو مدريد في مواجهة لايبزيغ على الساعة 10 مساء بتوقيت مصر والسعودية، 8 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. برشلونة في مواجهة موناكو على الساعة 10 مساء بتوقيت مصر والسعودية، 8 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. أتلانتا في مواجهة أرسنال على الساعة 10 مساء بتوقيت مصر والسعودية، 8 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. بريست في مواجهة ستورم جرانز على الساعة 10 مساء بتوقيت مصر والسعودية، 8 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. الجولة الأولى من دوري أبطال آسيا 2، هيروشيما الياباني في مواجهة كايا الفلبيني على الساعة 1 مساء بتوقيت مصر والسعودية، 11 صباحا بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. سيدني FC الأسترالي في مواجهة إيسترن هونغ كونغ على الساعة 1 مساء بتوقيت مصر والسعودية، 11 صباحا بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. موانج التايلاندي في مواجهة سيلانغور الماليزي على الساعة 1 مساء بتوقيت مصر والسعودية، 11 صباحا بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. بيرسيب الإندونيسي في مواجهة بورتا التايلاندي على الساعة 3 مساء بتوقيت مصر والسعودية، 1 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. ليون سيتي السنغافوري في مواجهة بروفيشنال FC الصيني على الساعة 3 مساء بتوقيت مصر والسعودية، 1 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. سيبو الفلبيني في مواجهة هيونداي كوريا الجنوبية على الساعة 3 مساء بتوقيت مصر والسعودية، 1 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. الجولة السادسة من الدوري الإسباني، ليغانيس في مواجهة أتلتيك بيلباو على الساعة 8 مساء بتوقيت مصر والسعودية، 6 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. الجولة الرابعة من دوري روشن السعودي، الأخدود في مواجهة القادسية على الساعة 6:40 مساء بتوقيت مصر والسعودية، 4:40 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. العروبة في مواجهة الفتح على الساعة 7 بتوقيت مصر والسعودية، 5 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. الوحدة في مواجهة الخلود على الساعة 9 مساء بتوقيت مصر والسعودية، 7 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. شكرا لكم على المشاهدة، كان هذا فيديو اليوم، نلقاكم في فيديو جديد إن شاء الله، إلى اللقاء.